يا الله. طبعا ادري بروحي منقطع، صار لي فترة هواية، الظروف اللي منعتني هي ظروف صحية، بس الحمد لله والشكر. خلصنا مسواق، بس راح نرجع للبيت. راح اتمشى للجراج، صاير اتعب بالعجل طبعا لان لياقة ماكو، اثار المرض مأثرة عليه، صاير يعني التعب رأسا يبين عليه. الحمد لله والشكر. كنت افتر ساعتين وثلاثة واربعة، اظل يوم كامل بالشارع افرفر. هسه لا، وين راح هذيك الايام؟ ان شاء الله ترجع. من يتذكر هذا المجمع؟ كنا نجي هنا نشتري العاب مال Play 2، Play 3، كان ال Play 4 استوى نازل، وجوستيكات والعاب مال حاسبه، والدنيا مقلوبه. نجي نتعنى لهنا حتى اشترينا قرص مال برامج، تعاريف والعاب. نروح ننصب البرامج والتعاريف وننصب اللعبه بالقوه حتى نلعبها، Red Alert و Generals و Medal of Honor.